يا عم ايمن، ايه الاوردرات اللي كنت بتديها دي؟ ايه اللي ب 8 وايه اللي بتقيد فين؟ وريني كده السيرك بتاعك ده ايه ده؟ ده اليوميات بقى بتاعتك؟ اه دي ولا ده اللي بتقيد بيه الاوردر؟ لا لا دي حجوزات عشان في ناس بتبقى جايه من اخر الدنيا وفي ناس مسافره وفي ناس تنظيف، ركع تنظيف. ركع تنظيف، المرحله اللي احنا شفناها دي مع ست دعاء. التنظيف هو اللي بياخد وقت. ايه اللي ب 8 وايه اللي ب 8 ده اللي هو يعتبر بعروشه بفرمه وتنظيف بالعرش بالثوم بتنظيفه في فرمه ده ب 8 جنيه بس الكيلو مش هيطلع كيلو. لا كيلو الثوم ما يطلعش. امال انت ب 8 الصافي ده ب 8 الصافي ده اللي هو كيلو كيلو على الميزان ده 25 جنيه كيلو على الميزان 25 كيلو ده ب 8 تمام. طب وهي بتاخد من ده ليه؟ ما هو في الاخر بتضحك هو على روحها. هي لو بصيت لها هي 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 وريني بتتعمل ازاي. حاول مش لازم تغش كل الاسرار بس يعني شويه منه. ها الثوم الاخضر حطيناه هنا وبعدين هنبدا نفرم. اه يلا تمام. ايه الابيض ده يا ايمن؟ يعني في ماده بيضه كده ده ملح؟ ده ملح. ملح من غيره ده ما يعيش وفي نفس الوقت لازم ينعمه، من غير ملح يطلع خشن زي الجبنه الرومي. اه يعني الملح هو اللي بيطري فرم التوم ده واوتوماتيك كده كده. انا عندي الوشوش بتاعتي ناعمه، في ناس بقى بتيجي عايزه مثلا بتبقى عايزه خشن مفروم خشن ده ده بترجع له هو بقى. تمام بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. وده ايه اللي بتدق بيه ده؟ دي زقله. زقله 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 شكلها شومه. ما هي شومه هي الزقله. ده عشان ما نحطش ايدينا هنا. اه صح؟ وبتدق جامد ولا بس لازم مجرد كده؟ لا لازم اهرس بعد اذن حضرتك. كده مش هعرف اهرس. ايوه الله. امال لازمتها ايه المكنه لو انت جسمانيا هتقعد؟ لا حاجة ما عشان ده مكبب يعني ده مش صغير، ده بيبقى مكبب كده متقطع اربع تير فلازم ضغط عليها سنه كده. وهو اخضر كده يا ايمن يطلع كله طعم واحد، مفيش بقى العرش ده طعم والراس ده طعم. ده كله لحم. كله لحم. واسخن من كده كمان ثوم، يعني اللي بيطلع منه الفواضل بتاعته ده ثوم. الثوم البودر بيتعمل من زباله الثوم. فهو ده بقى يوزن قد ايه مثلا الحبه اللي عملناهم دول؟ وادي ميزانك وحاجتك. ها بسم الله الرحمن الرحيم. عامل كيلو ونص و50 جرام. كيلو ونص ب 50 جرام يعني 50 جرام ده من ابو 30 بقى ولا؟ من ابو لا من ابو 8. لا ده 8 الله هو ده؟ من ابو 8 ده من ابو 8. كل وقت له وزن، كل وقت له سعر. يعني ايه يعني؟ ال 5 كيلو ده الصافي بتاع ال 5 كيلو اللي هم بيقرشوا منين؟ اه يعني هي بتوزن ده ده ابو 8 تمام. الصافي بتاعه ده بكام بقى الكيلو ونص دول؟ دول ب 40 جنيه. ب 40 جنيه ده انت عندك 90% من الثوم، من الثومه ذات نفسها بتترمي. تترمي مع انها برضه اللي فاهم هتجيبها كام بقى عصير تعمل بيها بيه حاجه ثانيه بقى؟ ده مش بتاعتنا احنا الزبون ليه اللي هو ايه الخال الراس الخلاص اللي يحطه في الفريزر ويطبخ بيه. يخزنه بقى في بطرمانات في علب بلاستيك في اكياس بتاع حسب بقى طريقته. ده يقعد يطبخ بيه السنه كلها حسب استعماله. والثوم نفسه مين يجيبه لك؟ بتجيبه منين؟ برضه من سوق جمله برضه. تمام بيجي من بحري ولا من ابلي ولا منين الثوم؟ ابلي الزرع ده كله بحري. بحري كله لسه بقى الابلي ده اللي هو يعتبر من بدايه شهر 4 الموسم بتاعه بعده ده اللي هو بقى الثومه الصعيدي اللي هي بتيجي مثلا ان كان من بني سويف او من المنيا. دي انضف ثومه على مستوى العالم كله. انضف ثومه في العالم كله من الصعيد البراني مش من جوه بالظبط بتاعت المنيا. ايوه المنيا وبني سويف دي ممكن تتاخر مثلا ممكن تخش لها مثلا في نص شهر 4. وتاني الموسم يبتدي تاني بقى مع الثوم الصعيد مع يعني اللي دلوقتي انت مع الثوم البحري وبعد كده في شهر 4 تبتدي برضه شغالين كده وشغالين كده. والثوم البامبا ده ايه؟ ده احمر صيني مزروع هنا. الثوم ده البنفسجي ده بنفسجي ده صيني سهل في التفصيص بس. ايوه الفصايه بتاعته بحالها البلدي بيبقى بيفرك كده شويه دي سهل في التفصيص لكن ما فيش اي قيمه غذائيه مع ان انت اغلى مش من البلد. عاجبك ده واغلى من البلد. بقول لك ايه، انتوا بعمل المفرمه دي قلت لي عندكم 5 مفرمات تمام اللي جوه بتاعت الطعميه وكده وهنا بتفرم الثوم الطعميه وبتاعت الكفته لوحديها وبتاعت اللحمه لوحديها. ما تشتغلش بقى حاجه تانية يا ايمن اللي هي يعني اللي كان بتاع الكفته يفضل بتاع كفته ولا تنضفه؟ في العيد الكبير كله يشتغل لحمه. كله لحمه طبعا كله كنس كله دغيس كله بتاعت الفلفل بتفرم عليها جزر بتفرم عليها ليمون اللي بتفرم عليها محلات السمك التخليل بتاع اي حاجه اللي عامه المطاعم بس يعني. فتغسل كله وتشغل بقى كله من اول كله بقى الابتداء الكلام ده بقى والسلك ده يتقلب بقى لحمه وده لما خلاص بقى كل سنه طيبه راحت بقى خلاص موسم خلص يبدا موسم جديد.
واحنا ماشيين هنسيب لك بقى هديه. ايمن اتفضلي يا ساره. زميلتنا ساره بتعمل بورتريه لكل الضيوف اللي احنا بنسجل معاهم عشان تفتكرنا بيه. ومختوم. انا سعيد وسعادتي دي لا تقدر بمال. يا والله العظيم كم مره انتوا شرفتونا ونورتونا. واحنا اسعد. مش عارف اقول ايه. خمس مكانات بيحكوا عن شقة الستات، بيحكوا عن عيون بتقوم من النجمة عشان قوتها، وعن ستات ما بتقصرش وشايلة جوازها وبيوتها، طعمية وكفتة وتوم مفروم والوقفة بتاعت طول اليوم، ده شقاها يهون من كلمة شكر وبتنسى إنها تعبانة. مفيش في الدنيا دي أجمل من الست الجدعة الشقيانة.